أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل. الله ما شاء الله ما شاء الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. الله جميل. سنة الله في الذين خلوا من قبل. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله طول ما لقيتي ما شاء الله وي ما شاء الله ما شاء الله